همزة كسرة يا صغيرة إي. لام فتحة ألف صغيرة لا. إيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع. تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرفي اللين. همزة فتحة ألف سكون ميم فتحة ما آما. نون فتحة آمنة. همزة فتحة ألف سكون واو فتحة ألف صغيرة آوى. همزة فتحة ألف سكون نون كسراني آني. يا فتحة يا آنية. تا كسرتين تن آنية. همزة كسرة يا صغيرة إي. لام فتحة ألف صغيرة لا. إيلا. فا كسرة في إيلافي. همزة فتحة يا سكون أي. نون فتحانة أين. با كسرة بي. ها كسرة يا صغيرة هي. به. جيم فتحة ألف مجا. همزة فتحة جاء. جيم كسرة يا مجي. همزة فتحة جيء. جيم ضمة واو سكون جو. عين كسرتين عن جوع. خا فتحة واو سكون خو. فا كسرتين فن خوف. خا فتحة يا سكون خي. را ضمتين رن خير. دال فتحة ألف سكون دا. واو ضمة واو صغيرة وو. داوو. دال ضمة دو داوود. ذال فتحة ألف صغيرة ذا. لام كسرة لي ذالي. كاف فتحة ك ذلك. را فتحة را. ضاد ضمة واو سكون ضو. رضو. شين فتحة ألف مد شا. همزة فتحة شاء. ميم فتحة ألف صغيرة ما. لام كسرة لي مالي. كاف كسراكي مالكي. شين فتحة يا سكون شيء. همزة كسرتين إن شيء. طا فتحة طا. غين فتحة ألف صغيرة غا. طغى. طا فتحة طا. غين فتحة واو سكون غو. طغوا.
طا فتحة يا سكون طي را فتحتين رن طيرا عين فتحة ألف سكون عا دال كسرتين دن عاد عين فتحة ع لام فتحة ألف صغيرة لا على عين فتحة يا سكون عي نون ضمتين نن عين فا كسرة يا سكون في ها كسرة هي فيه قاف فتحة ألف سكون قا لام فتحة لا قال قاف فتحة واو سكون قو لام ضمتين لن قول كاف فتحة ألف سكون كا نون فتحة ن كان كاف فتحة يا سكون كي دال فتحتين دن كيدا كاف فتحة يا سكون كي فا فتحة فا كيف لام فتحة واو سكون لو حا كسرتين حن لوح لام فتحة يا سكون لي سين فتحة س ليس ميم فتحة ألف سكون ما لام فتحتين لن مالا نون فتحة ألف سكون نا را فتحتين رن نارا ميم فتحة ألف مد ما همزة كسرتين إن ماء واو فتحة يا سكون وي لام ضمتين لن ويل يا فتحة واو سكون يو ميم كسرتين من يوم يا فتحة يا را فتحة را يرى ها ضم واو صغيرة هو يراه حا فتحة ألف سكون حا سين كسرة سي حاسي دال كسرتين دن حاسد حا فتحة ألف سكون حا فا كسرة في حافي ضا ضمتين ظن حافظ دال فتحة ألف سكون دا فا كسرة في دافي قاف كسرتين قن دافق شين فتحة ألف سكون شا ها كسرة هي شاهي دال كسرتين دن شاهد عين فتحة ألف سكون عا با كسرة بي عابي دال ضمتين دن عابد عين فتحة ألف مد عا همزة كسرة إي عائي لام فتحتين لن عائلة
مائلا. غين فتحة ألف سكون غا. سين كسرة سي غاسي. قاف كسرتين قن غاسق. نون فتحة ألف سكون نا. صاد كسرة صي ناصي. را كسرتين رن ناصر. واو فتحة ألف سكون وا. لام كسرة لي والي. دال كسرتين دن والد. همزة فتحة أ. عين ضمة واو سكون عو أعو. ذال ضمة ذو أعوذ. همزة فتحة أ. كاف كسرة يا سكون كي أكي. دال ضمة دو أكيد. يا فتحة يا. خا فتحة ألف سكون خا يخا. فا ضمة فو يخاف. يا فتحة يا. دال فتحة ألف سكون دا يدا. ها ضمه يداه. يا ضماي. قاف فتحة ألف سكون قا يقا. لام ضمال يقال. تا ضمات. را فتحة ألف صغيرة را ترى. با فتحتين بن ترابا. حا كسراحي. سين فتحة ألف سكون سا حسا. با فتحتين بن حسابا. سين ضماس. با فتحة ألف سكون با سبا. تا فتحتين تن سباتا. سين كسراسي. را فتحة ألف سكون را سرا. جيم فتحتين جن سراجا. سين فتحة س. لام فتحة ألف صغيرة لا سلا. ميم ضمتين من سلام. شين كسرة شي. دال فتحة ألف سكون دا شدا. دال فتحتين دن شدادا. شين فتحة شا. را فتحة ألف سكون را شرا. با فتحتين بن شرابا. صاد فتحة صا. واو فتحة ألف سكون وا صوا. با فتحتين بن صوابا. طا فتحة طا. عين فتحة ألف سكون عا طعا. ميم كسرتين من طعام. عين فتحة ع. ذال فتحة ألف سكون ذا عذا.
با ضمتين بن عذاب عين فتحة ع طا فتحة ألف مد طا عطا همزة فتحتين أن عطاء غين ضماغ ثا فتحة ألف مد ثا غثا همزة فتحتين أن غثاء كاف كسراكي تا فتحة ألف صغيرة تا كتا با فتحتين بن كتابا كاف كسراكي را فتحة ألف سكون را كرا ميم فتحتين من كراما لام كسرالي با فتحة ألف سكون با لبا سين فتحتين سن لباسا لام كسرالي سين فتحة ألف سكون سا لسا نون فتحتين نن لسانا ميم فتحة ما همزة فتحة ألف سكون ماء با فتحتين بن مآبا ميم فتحة ما تا فتحة ألف صغيرة تا متى عين فتحتين عن متاعا ميم ضمام طا فتحة ألف سكون طا مطا عين كسرتين عن مطاع ميم فتحة ما عين فتحة ألف سكون عا معا شين فتحتين شن معاشا ميم فتحة ما فا فتحة ألف سكون فا مفا زا فتحتين زن مفازا ميم كسرامي ها فتحة ألف صغيرة ها ميها دال فتحتين دن مهادا نون فتحانة با فتحة ألف سكون با نبا تا فتحتين تن نباتا واو كسراوي فا فتحة ألف سكون فا وفا قاف فتحتين قن وفاقا ثا ضماث با ضما واو سكون بو ثبو را فتحتين رن ثبورا را فتحة را سين ضما واو سكون سو رسو لام كسرتين لن رسول شين ضماشو ها ضما واو سكون هو شهو دال ضمتين دن شهود
قاف ضم قو عين ضم واو سكون عو قعو دال ضمتين دن قعود واو ضم و جيم ضم واو سكون جو وجوه ها ضمتين هن وجوه همزة فتحاء ثا كسرى يا سكون ثي أثي ميم كسرتين من أثيم همزة فتحاء لام كسرى يا سكون لي ألي ميم كسرتين من أليم با فتحة با صاد كسرى يا سكون صي بصي را فتحتين رن بصيرا خا فتحة خ با كسرى يا سكون بي خبي را فتحتين رن خبيرا را فتحة را حا كسرى يا سكون حي رحي قاف كسرتين قن رحيق شين فتحة شا ها كسرى يا سكون هي شهي دال ضمتين دن شهيد عين فتحة ضا كسرى يا سكون ضي عضي ميم كسرتين من عظيم قاف فتحة ق را كسرى يا سكون ري قري با فتحتين بن قريبا كاف فتحة ك را كسرى يا سكون ري كري ميم كسرتين من كريم ميم فتحة ما جيم كسرى يا سكون جي مجي دال ضمتين دن مجيد ميم ضمام حا كسرى يا سكون حي محي طا ضمتين طن محيط نون فتحانة عين كسرى يا سكون عي نعي ميم كسرتين من نعيم يا فتحايا تا كسرى يا سكون تي يتي ميم فتحتين من يتيما يا فتحايا سين كسرى يا سكون سي يسي را فتحتين رن يسيرا را ضمار واو فتحة يا سكون وي روي دال فتحتين دن رويدا قاف ضماق را فتحة يا سكون ري قري شين كسرتين شن قريش
عين كسرة يا سكون عي. شين فتحة ش عيشة. تا كسرتين تن عيشة. همزة فتحة لام سكون ال. ميم فتحة واو سكون مو المو. همزة ضمة واو صغيرة أو الموء. دال فتحة د الموءودة. تا ضمات الموءودة. همزة فتحة لام سكون ال. ميم فتحة واو سكون مو المو. همزة ضمة واو صغيرة أو الموء. دال فتحة د الموءودة. تا ضمات الموءودة. ميم فتحة واو سكون مو. ضاد ضمة واو سكون ضو موضوع. عين فتحة ع موضوعة. تا ضمتين تن موضوعة. ميم فتحة ما واو فتحة ألف صغيرة و موا. زا كسرة يا سكون زي موازي. نون ضمان موازين. ها ضمة واو صغيرة هو موازينه. ميم فتحة ما واو فتحة ألف صغيرة و موا. زا كسرة يا سكون زي موازي. نون ضمان موازين. ها ضمة واو صغيرة هو موازينه. يا فتحة واو سكون يو. ميم فتحة ما يوم. همزة كسرة إي يومئ. ذال كسرتين ذن يومئذ.